بسم الله الرحمن الرحيم. معشر بوحمرون، شكرا لاي واحد خوتي الودادي، والله الا كتفرحوني بالله. المهم الاخوان خليكم في الدعم الاخوان، وتحياتي. المهم الاخوان غادي نناقشوا الميركاتو الاخوان حبه حبه. المهم الاخوان حمزة جنا الله الظهير الايسر الاخوان، واخيرا غنتهناو من ذاك ال poste اللي دوزنا مع العذاب، هذاك بوشه سيء الذكر. ما نكذبش عليكم الاخوان، لاعب تكرفس على ديك الجهة الاخوان، لاعب لا علاقة، لا جري، لا ما كيعرف عرفتي هذاك العام بعدا كلاوه في ديك الجهة، كلشي كان كيتقدم جهته، يمشي الله يسمح لينا وله. والله ما نكذب عليكم الاخوان، رسميا جانا دريري صغير اخوان، ابن نادي، تكوين ودادي قحه الاخوان، راسينا عقد ديال 3 سنوات اخوان. اقسم لكم بالله الى شي داك العام العذاب اللي دوزنا راه الله اللي مطالع، والفقصه والعذاب وكل شيء اخوان. الاحصائيات ديالو راه لا علاقة، ولكن الاخوان راه مازال قادر باش ي upgrader، لان السيد خدم على راسو. وحتى عطية الله راه رجع الاخوان رسميا الاخوان ال officiel، راسينا عقد ديال عامين، ولو ان كانت المطالب ديالو دار 2 جلسات الاخوان، المطالب ديالو الاخوان كانت كبيرة، ولكن الحمد لله عطية الله الاخوان. شوف باش نكونوا واضحين، وراه اي واحد فيكم غادي يتوافق معايا الراي، الوداد حنا اللي ريبناه، ما نكذبش عليكم. والقرارات ديال الادارة السابقة والرئيس اللي ما يتسماش، شفتوا الحالة اللي وصلنا لها الاخوان، راه عامين ديال العذاب، راه اي ودادي. وراه شوف اللي تفرج في دوك 7 الهزائم متتالية وكيكمل الماتش ودادي pur، باش ما نكذبش عليكم. عموما الاخوان الملف بعد الحمد لله ديال الظهير ايسر طرقناه ما بين الخبرة والتشبيب، يعني عندنا لاعب مازال صغير ولاعب عنده خبره. عموما الاخوان كاين واحد الاقتراح من المدرب لهاد موليده، لاعب جزر المنتخب جزر القمر، لاعب الاخوان الا شتي الفيديوهات غتصافي غيهرب لك، ولو انني ما بقيتش كنثيق في هادشي ديال الفيديوهات نهائيا، لان اللاعب كياخذوا لي اجمل اللقطات من كل مباراة، يعني يقدر يدير لك مثلا 10 ديال المباريات يديرهم مثلا يبدا فيهم مزيان، لقطة يدريبلي 2 3 ويدخل صافي، انت غتشوف داكشي غتقول هنا نبات. ولكن خونا كتبان عنده اللمسة والانهاء عنده ناضي، ما نهضروش عليه، يعني لعاب كو كان مثلا لاعب رسمي في الفريق ديالو، يعني غتجيبو واجد. دابا الطامة الكبرى الاخوان هو اللاعب ما لعبش من شهر يناير. دابا لكم ان تتخيلوا الاخوان، راه ما يمكنش الاخوان الكمية ديال هذا الاستهتار. انا راه ما بغاش تفهم ليا، لعاب 6 شهور تقريبا ما لعب، باغي تجيبو للوداد، والوداد في poste اللي حساس عباد الله، راه جناح، راه ما عندناش حنا الاجنحة en général. حيد غا زياش اللي ما يقدرش يعاونك دفاعيا، ولكن اللمسة كاينه. ما عندكش جناح ايسر نهائي، ما تقول لي لا ناصي لا حتى شي واحد. لعاب لي techniquement كيدريبلي 2 3 كيدخل كيدير لك حلول. والله ما نكذب عليكم الاخوان، انا هذا اللاعب هذا كنتمنى انا نكون غلط، لان اللاعب اللي كيرجع من اصابه راه يقدر يرجع معاك مزيان، لا سيما الاصابات اللي كيكونوا طويلة، يعني مده الغياب ديالو 6 شهور. 6 شهور راه ماشي رقم قليل بالنسبة للاعب. راه كاين اللاعبين اللي كيرجع بحاله كارثية ما كيبقاش فاهم كاع كره، وكاينين اللعابه اللي كيرجعوا احسن من اللي كانوا. وحنا كنتمناو دائما فيما هو مصلحة فريق الوداد، وهذا الشيء راه يعني المدرب هو اللي بغاة، هو اللي اقترحه. دابا الادارة كتنيغوسيه، دابا القيمة السوقية ديالو الاخوان راه 700 مليون، باش نكونوا واضحين، 700 مليون الاخوان، مليون ينطح مليون. انا كنتمنى حبذا لو مشيتو انتدبتوا لينا شي افارقه، شي جوج يكونوا مزيانين مليح، يعني جيعانين مازال فيهم ما يجري. حنا هادشي اللي بغينا، باش نكون معاكم واضح. شي حاجة اخرى ما بقيناش بغيناها، وحنا اصلا لاعبين على البطولة، البطولة راه بمن حضر نديوها باذن الله، تكون غير الحرفة والدراري تقاتلوا معنا. راه الوداد راه نادي ديال الالقاب، الوداد راه ماشي تزاد البارح، راه كاين بعض الناس اللي مساكن يلاه تزادوا البارح ولا بداو كيتفرجوا في كورة. الوداد راه فريق شبعان القاب، راه الاكثر تتويجا، ابى من ابى وكره من كره. اخوان راه الوداد داير الحلاقة من عباد الله. المهم الاخوان انا كنتمنى الادارة تريط وتشوف ما هو في مصلحة فريق الوداد. كاين واحد اللاعب الاخوان امين صوان، يا ربي يا ربي الامور تمشي مزيان وينتدبوا لفريق الوداد. ما عطاش شي كلمة لفريق الوداد، ولكن هاد جوج لعابه انا اللي كنت كنتمنى. الدحماني بصفة نقدر نقول لكم شبه ماشي شبه رسمية، واحد 98% ما غيلعبش الوداد. اول حاجة المطالب ديال الفريق ديالو اتحاد التوارقه اللي الله يهديهم علينا، انا ما فهمتش شنو دايرين اليوم كيديروا معنا الضد. المطالب المادية، اللاعب ودادي وباغي يلعب في الوداد ولكن ما عنده عقد مع الفريق ديالو. ماشي libre اللي غتفاوض معاه. المهم الاخوان، الدحماني انا بديت كنساه صافي. انا كنتمنى يدخلوا لي على امين صوان، لاعب box to box، داكشي ديال الضرب ديال الكرتي، وعاد هذا techniquement مزيان، لاعب اللي كيجري. اخوان، راه ال milieu كان عندنا من اضعف les milieux اللي دازوا في التاريخ ديال الوداد هو هذا العام اللي داز، بلا ما تقول لي لا فاكا لا حتى شي حاجه. اللعابه ما عندهمش الحرفة الاخوان. راه بورواس، الناس القدام في كورة اللي كيتفرجوا في البطوله، بورواس كان كيلعب عنده 42 يمكن ولا مع 38 عام وتيلعب معاك ال terrain كيحرثو، كيلعب بالحرفه. راه النقاش الاخوان راه جبناه شيباني كيتقاتل، ما كاينش الاخوان، ما كاين المقاتله. وبزاف ديال الناس وداديين راه شافوا بورواس كيفاش كان كيلعب، ديما كان كيلعب titulaire الاخوان في النادي القنيطري، اللي بهذه المناسبة كنتمناو العودة ديالو لقسم الاضواء، اللهم هو ولا الفرق ديال الاسواق باش نكونوا واضحين. امين صوان الاخوان لاعب اللي قادر باش يعطينا الاخوان داك الاطمئنان الاخوان في ال milieu، لاعب حريفي يقدر يمشي معاك مزيان. واهم حاجة واهم نقطة تبني عليها، هو عنده 24 سنه، 24 سنة الاخوان، راه لا اله الا الله. اكثرية لا مشى خدا الرسمية وخدا الماتشات في رجليه ودارت معاه، دار معاه بالون في الوداد، راه قادرين الاخوان باش نمشيو بعيد، اقسم لكم بالله. خاصة شوية الحرفه. الرئيس انا ما عندي ما نقول حاليا، انا ما عندي ما نقول. انتدابات غاديين بالمقاس الاخوان، وكاين حاليا مهاجم سبق ليه يلعب في البطولة في النادي المكناسي، المهراوي، حتى هو يمكن غيسيني، يمكن ما كاينش شي حاجة اللي confirmée ولكن يقدر يسيني. كنتمناو الخير لنادي الوداد الرياضي، النادي الاكثر تتويجا في المغرب. اخوان، ما تنساوش تدعمونا بزر الاشتراك وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم دائما الجديد، و like، وخلي لي الراي ديالك في التعاليق. وديما وداد ولا عزاء للحاقدين. تحياتي، تهلاو.